بون السلام عليكم. راح نحكي لكم على نقول لكم عليهم ان شاء الله. درت انا اون ليست على لي شوز لي بلوس امبورطونت بور لي نوفوز اريفون هكذايا. بون بروميير دي شوز كاين لو ناز لو نيميرو داسيونس سوسيال هدايا. سما هي كاين دو نورمالمون كاين دو فاصون دو لو فير، سوا ديروه اون لين كي تكونوا كونفينمون ولا هي دير كلش اون لين. سي كيلكو بابي دوموندي لكم بي او منا كامل لا بروف دادريس. وشنو جو فو ديكونسي على هادشي علاه باسكو انت نحكي لكم عن تجربة. باسكو انا درتو اون لين مني لحقت دوكا مازال ملحقنيش كتا من امو مازال ملحقنيش للدار. دونك فوالا. دونك نوصيكم كي تكملو الكونفينمون تاعكم ديو الباسبور تاعكم وتزيدو البيرمي ديتود تاعكم تروحو للسيرفيس كاك. سي فري كو تسناو شوية كاين شوية ديرو لاشين منا سا نورمال سي ريان. vous allez le récupérer le même jour ولا تشدو رونديفو اون لين وتروحو ديريكتومون تفوتو تعقبو ديريكتومون بلا ما ديرو لاشين. فوالا هذا بور لو ناز. هاد لو ناز لي تري امبورطون. سما ني راكو جايين راح تخدمو، اذا خدمتو تحت الطابلة ما تمدوهش باسكو اذا مديتوه اذا قالك كارا و يقولك راح تخدم تحت الطابلة وتمدلو لو ناز سما معناتو راح يديكلاريك انت ما عادش يكون على بالك. سما ايفيتيو هكذايا و ايفيتيو ميم كي تروح تخدم اونوار تحت ما اسمك ما تمدوش لو فري نون تاعك هكذا. قولي اسمي جمال وخلاص. فوالا اسمي جمال. فوالا كي تلحق شهرية كي تلحق اسمي كي نعطيلك اسمي عطيني دراهمي وخلاص. ما تحلبوش بزاف الا اذا عن ثقة انسان تاع ثقة هكذايا. فوالا وهذا ما كان. فوالا كاين ثاني لو نيميرو داسيغونس سوسيال هذايا لاسيغونس هاذيك تاع اتوديون كانت 485 وقيلا بصح من العام هدايا رجعت 635 زادولها. دونك فوالا هادو تقدرو ديروها وانتوما كنتو كونفينمون تقدرو ديروها تعيطو في التليفون و تمدولو لي زانفورماسيون تاعكم باغ ايميل ومن تليكيديو واحد لاسيونس. يعني تري امبورطون ثاني ديروها كيما لو ناس سون لي شوز لي بلوز امبورطونت ا فير. فوالا نبداو بيهم. لو ناز غير تكملو الكونفينمون تاعكم غدوة من داك روحو ديريكتومون خدموه ولا شدو رونديفو اون لين وروحو ديريكتومون تشدوه. شوفو لي سيرفيس كندا لي بلو بروش ليكم وروحو ليه. فوالا لاسيونس سوسيال هذا كاين واحد يقدر يديرلكم اون لين. انا مانيش حاب نذكر باسماء باش ما نديرش باش ما نديرلوش بيبليسيتي ولا باسكو كاينين بزاف ماشي نذكر واحد ونخلي الاخرين. فوالا سما اللي يحب يدير ولا راني حد درت انا فيه يقولنا ونعطيلو الكونتاكت تاعو يريكلي سور بلاص نورمال. فوالا كاين ثاني كارت بونكير فو اوفرير ان كونت بونكير ثاني سي تري امبورطون هنايا سي تري امبورطون. علاش؟ باسكو لي فاكتور تاعكم راح تخلصوها بهذيك لاخر اللوكاسيون تاعكم بوسيبل ثاني تخلصو فيها. بوسيبل ثاني كي تبداو الخدمة راح يعطولكم لاخر يخلصوكم باغ انتيراكت ولا باغ لاخر باغ شيك ولا تسمى لازم الكونت بانكير تاعكم. وثاني لازم يكون لا كارت دو كريدي هذه ثاني. فوالا هذا هو لي كونت بانكير لي معروفين. كاين لي بنك لي معروفين كاين لو ار بي سي كاين لو بي ان سي وكاين دي جاردان و كاينين دوطخ ثاني سما لي معروفين هادو هما بزاف بوكو بلوس هادو هما. فوالا كاين لا كارت اوبوس. لا كارت اوبوس هادويا لي راهم مسجلين ومن تاع قراية يروح يأكدو لاخر في اليونيفرسيتي ميم سي ما تقراوش جيست تروح كونفيرمو من هنايا و باه ديرو لا كارت اوبوس افيك تاع اتوديون. هادي تروح لبيري اوكان باسكو يشدولكم فوطو هكدايا ديرو كارت اوبوس هكدايا. السلام عليكم نوريها لكم كارت اوبوس وراهي الله عليك هادي كارت اوبوس. فوالا هذه كي تكون بون انا ما درتهاش بوغ اتوديون باسكو مازال ما سجلتش على بال ما درتهاش بوغ اتوديون. هاد لاكارت تخلصوها $6 لاكارت والاول باس تاع شهر تخلصوه ب 80 ولا جوسكا $85 بلي تاكس بيان سور. فوالا و تاع اتوديون نتوما استوس غير دخلو لهنا روحو ديريكت كوم الكونفيرمون روحو ليكول كونفيرميو
يعطولكم واحد الورقة تعمروها. نسيت نوريها لكم دقيقة. اي والله هذيك الورقة كيما هذه يعطوها لكم في ليكول هكذايا، ولا تروحوا لتماك البيرو كم يعطيها لكم هاد الورقة، تروحوا ليكول تاعكم تأكدوا الآخر تسجلوا تجيبوها هدية تعمروها وتجيبوها، تروحوا ديروا لاكارت أوبيس هادية تروحوا ديروها فوالا فيها لا فوتو تاعكم وكلش. تولي تسلكو بار موا 51 دولار، ميم سي مازال ما تسمكوش أكدوا برك باش تجيبوها باش تنقصو 30 دولار هاذيك باسكو راح تسحقوها من بعد. هنايا الدولار ومن بعد تحسولو كي تجيو ان شاء الله تحسولو فوالا. سما هادي استيوس سما نروحو نتوما نسكيروهم من هنايا ومن بعد ميم سي تبدل من بعد معليش سي ريان هكذايا. هادي بور لا كارت اوبوس فوالا. كاين لا كارت كونسولير ثانية لازم. توت فاصون هادوما لي لين قاع نحطلكم لي لين في لا ديسكريبسيون تحت تلقاو قاع لي لين، تلقاو ثاني قاع لي لين تاع لوناس تاع لاسيرونس و تاع لي كونط بانكير هادوما لي قلتلك عليهم. كارت اوبوس هادوما سما تدو ايدي عليها فوالا، تكومبارو بيناتكم ثاني بين لي كونط تاع بانكير. و كارت كونسولير هادي ثاني قلتلكم لي تري امبورطونط هكذايا. و راح نبعثلكم ثاني نحطلكم لو سيت ثاني تاع لالجيري تاع كيباك اللي كان هنايا في شيربروك فوالا. تدو معلومات وتشوفو الدوسي كامل واش فيه كامل، هادي ثاني لي تري امبورطونط ديروها فوالا. كاين ثاني لي عندو البيرمي كي طفل ولا كي طفلة بيرمي هنايا تسحقوه كراف هكذايا تسحقوه بزاف دونك فوالا غير تجيبو لهنايا ولا عيطو للصاك راح ثاني نخليكم لي لين تاعو هكذايا. و راح نخليكم ثاني النيميرو التليفون كي جوانيابل تسمى كيفما تسمى تعيطو هادوك تشدوهم ديريكتومون متسناوش بزاف، و دو بريفيرونس تعيطولهم بين 8 حتى ل9 هنايا هكذا باش تكونوا مع الاولي باسكو دي فوا توصل لاطونط حتى 1 ولا بلوس دون اور نتوما تسناو باش يرجعوا لكم فوالا. دوك لي رونديفو سون ساتوري جانفي فيفري ما كاش تسمى بوغ حتى دو موا دو مارس مي دو بريفيرونس دو بريفيرونس مليح ليكم تشدو رونديفو ان لافونس هكذايا باسكو كي تروح للخدمة ومن يسقسيك اسكو عندك طونوبيل فوالا طيح من ديك طيح لك الخدمة ثاني بالطونوبيل ولا جاتك الخدمة بعيدة ولا تخدم زوج دو شيفت هكذايا تخدم صباح وعشية ديبلاسي بطونوبيل سما تسحقها و تسحقها سما البيرمي لي فريمون اوبليغاتوار هنايا فوالا. و نحكي ثاني على لي فري تاع انا سميتهم لي فري دو بروميي جور سما لي فري الدراهم لي راح تصرفوهم ملي راح تجيو لهنايا في ان موا تاعكم ولا سما عندكم لي فري داسيورونس هذوك لي قلتلكم 635 دولار كنديان فوالا. و كاين ثاني لا لوكاسيون بون واحد اللي راح يكريو منا راه يدور بين 350 حتى ل 400 فوالا. بلوس ثاني لا كارت اوبوس قلتلكم ثاني تخلصو عليها. واحد اللي بالك اللي حاب يشري تليفون ولا معباليش انايا الفورفي تليفونيك ثاني بون انا نوصيكم تشريو التليفونات منايا باسكو ديبون هاكا واحد اذا عنده تليفون شباب ولا نورمال يقدر يشري الفورفي وحدو نورمال 40 دولار. سينو كاينين دي بوتيك هكذا كيما لا سورس ولا اللي جاي في جونطالون ولا جايين في بليزيور بلاص تروح ليهم يديرو دي صفرة شابين تاع التليفونات ومنها كامل تجيبو التليفون الاخر. هذا اللي راني نصور فيه انا راح نجيب باش نصور نوريه لكم. هذا التليفون راني نتبع فيه سي جالاكسي اس71 هو بالطابلات والفورفي راني نخلص 53 جوسكا 55 دولار بار موا نورمال عادي بوندون 12 بيان سور فوالا. فيه 4 جيجا تسمى تمشي بتليفون اخر حيطه و موان شير الوغ كما تشرو الفورفي وحدو 40 دولار ولا 50 دولار ولا فوالا. هادي ما تاع لي فرا لي بروميي جور اللي قلتلكم عليهم. كاين لاسيونس هاديك كاين لا لوكاسيون كاين ثاني الدراهم تاع الماكلة هكذايا تما توتال تقدروا تقولوا جوسكا 2000 تصرفوا 2000. كاين ثاني فوالا دوك نحضركم عليهم تاع لي فيتمون ثاني تصرفوا ثاني فيها لي بوط دو سيكوريتي اذا ما جبتوش من البلاد وانا نوصيكم تجيبوا وحده من البلاد تقلكم موان شير باسكو كاين الخدامي ثاني يطلبوا منكم
لي بوت دو سيكوريتي ولا تشروهم من هنايا، شوفوا في ماركت بلايس ولا تشروهم. فوالا، و تشوف لي بوت ديفير ثاني غاليين هنايا شويه، راح بين 60 ولا 100 ولا اكتر حسب البودجي تاعكم. سما هادو ما سي دي ديبونس اوبليغاتوار. كاين دي فيست ثاني موان 35 ومنا موان 40 ولا لازم تشريوها ثاني لي فيست ديفير، لازم تشريو مينيموم وحده. سما راه يضرب بين 100 الحاجه المليحه ولا تبدا من 100 حتى ل 150 ولا انا تاعي شريتها ب 150. فوالا، هذا على جال لي فيتمون جيبوهم من البلاد، سما جيبوهم من البلاد لي شوز نيسيسير هكدايا. باغ اكزومبل واحد تكون لكم في الكونفينمون 14 يوم، سما جيبو معاكم كاش 3 سيرفيت، 3 سيرفيتمون ولا 3 فوالا تعقبو فيها، وتزيدو ثاني المواد تاع الدوش ومنها كامل، جيبو سابيته معاكم. سما هاد الحوايج جيبوهم معاكم باسكو ما تنساوش 14 يوم كومام تبقاو هكداك في دار وحدهم من هنايا، هاكا على بالكم بلا ما نقولكم. فوالا، اسمع هادو سي دي شوز لي بلوز امبورطون انا راني نشوف فيهم. سينو الحوايج واحد اخرين كاع كيما دوزان تاع لا كويزين ولا من تقدروا تشريهم من دولار، ما كان لا تجيبو معاكم من البلاد ولا. اسمع هادو سي دي شوز لي بلوز امبورطون. فوالا، كاين تاني نحكيو على الخدمه. على الخدمه جو بريفير نو با دوني لي نيميرو هنايا ديريكتومون، راح نكري ان جروب نحط فيه لي نيميرو تاع لي زاجونس هكدايا لي يخدمو فيهم، وانا ثاني من داك نبيبلي دي الخدمه اللي كاينين كيعيطولهم من هنايا اذا كاين خدامه ولا انا نحطهم في لي جروب بليزيور فوا نحطهم. فوالا، شنو ثاني كاين لي زابليكاسيون اوتيل هنايا في كندا. لي زابليكاسيون اوتيل هنايا في كندا كاين بليزيور، فاهمين كاين بليزيور. كاين هذيك تاع بوتيت فاصون درت لكم فوطو راح نحطها، يعني نحطها عاودي على لافان ولا نحط لها تحت. شوف كيفاش ندير لها، راح نعطيها لكم كومام. فيها دي زابليكاسيون راح تسحقوها هنا في كندا هكذا. ممكن نجيب دابا في البيسي باش نوريها لكم، باش نقول لكم باسكو درتها نسيت، باسكو كاينين بزاف كومام. سمحولي دقيقة برك. ايوا دونك كاين كي جي هذه ابليكاسيون كيما واتكنيس عندنا تماك في الجزائر، تقدر تلقاو فيها خدمة. بون الخدمة هي كاين يا تحت يا لتحت يا كاين خدمة ثاني اون بلون هكذا. انا نوصيكم ما تقولوش كاع راني نخدم تحت حتى واحد كيلكو سوا اكس، ما تهدروش ما تقولوش بلي راني نخدم لتحت. هذه نصيحة مني لكم. نقول لكم واحد الحكاية صارت. واحد جالس في جون طالون هكذايا كان يحكي في التليفون مع صاحبو، هذاك صاحبو اللي كان يحكي معاه في التليفون كان هنايا اونوار ومن هنايا كامل. فوالا، كي جلس قدام قهاوي تاع جون طالون سمعوا واحد يحكي هكذايا وسمع هذه تاع كلمة اونوار ومن هنايا، عيط لابوليس سور بلاص هكذايا، وجاو تبعوا هداك السيد هكذايا، تبعوا حتى لدارو صدموا عليه ومنها قالوا له عطينا كواغطاك عطينا البيرمي الاخر عطينا كواغطاك نشوفوهم. كي عطاولهم الباسبور من شافوا بلي سيدي ريقلو هكذايا، عباتلو هو اللي راهو انوار هنايا. تسمى خذوا حذركم كون فاهمين، تسمى ما تقولوا لحتى واحد اللي راني نخدم ولا مانيش نقرا ولا متحبوش كامل. هاي نصيحة لكم. دونك نوليو على لي زابليكاسيون. قلت لكم كاين كي جي هادية تلقاو فيها خدمة، تلقاو فيها تو تيب دو خدمة. هذه تاع نصيحة ثاني كي تدخلوا كي جي ديروا طرافاي جينيرال هكذايا، ديروا طرافاي جينيرال ولا طرافاي بارسيال ولا باسكو كاين سي دي كاتيجوري هكذايا تشوفوهم باش تلقاو خدمة بوكو بلوس في لي زوزين ومنها كامل. ديروا طرافاي جينيرال يخرجوكم وتشوفوا تخيروا تكونتاكتيهم ديريكتومون. كاين يخلي النوامر تعيطولهم. فوالا، وكاين ثاني تلقاو فيها ثاني دي زوبجي غراتوي دوني في كي جي. فوالا، وكاين ثاني طوموبيلات وكاين ديور ثاني لوكاسيون تاع الاخر.
تلقاو ثاني في كيجيجي وتلقاو في ماركت بلاس تاع فيسبوك بوكو بلوس، وكاين دي زوفر تاع فيسبوك ثاني شابين في ماركت بلاس. فوالا. وكاين تاني لابليكاسيون تاع ليكتور اوبوس. فوالا هاد لابليكاسيون تقولكم وقتاش زعما تسكانيوها بالتليفون تاعكم، يقولكم وقتاش لي اسكو لي فاليد ولا ني با فاليد، وقتاش تموت وقتاش راكو فاهمين. فوالا هادي ني با فريمون تري امبورطونط مي كوميم واحد اللي عنده لا كارت اوبوس ولا يقدر يشوفها. فوالا كاين لا كارت مترو هذيك تاع STM تاع لي 4 لين، لا لين اورانج، لا لين بلو، لا لين فيرت جون. دونك هذه تري امبورطون تيليشارجيوها بتليفونكم، دونك حصلتو ولا في المترو تشوفو هكذا. هذه ثاني تري امبورطونط. كاين ثاني لابليكاسيون اللي نشوفها انايا تري امبورطونط، لابليكاسيون ترانزيت. هذه سما تعطيلكم الوقت ليديال سورتو دوكا في الشتا، سما في غد ما تستناو في البيس ولا تستناو نقولكم في البيس تستناو قدام الستاسيون تاع البيس ومنايا. سما تشوفوا ثماك الوقت لي قرب البيس تاعكم اللي راح يجي، فاهمين؟ سما تشوفوا بقاو 5 دقائق تسناو، كي تبقى 5 دقائق قبل ما يروح البيس تاعكم تهبطوا وتروحوا ديريكتومون بلا ما تستناو في البرد كيما هدايا بزاف موان 20 موان 15 موان 26 ولا صعيبه شويه. فوالا. الترانزيت هذايا سما توريلكم الطرقان وتوريلكم لي بيس توريلكم لي مترو، تكتبوا برك وين راكو رايحين يعطيكم كلش دو ا جوسكا زد. فوالا هذه سي اون ابليكاسيون تري امبورطونط راني نشوف فيها انا. وكاين ثاني لابليكاسيون فازي. هاد لابليكاسيون سما كاش واحد باغ اكزومبل واحد اللي يعيط للدار من الجزائر، فوالا تعيط من الدار منا للجزائر تسقم لك 5 دينار بور اونيتي دقيقه. اونيتي هنايا دقيقه ماشي 30 سكوند، تسقم لك 5 دينار. فوالا. و سما واحد اللي باغ لي ما عندوش ما عندهاش كونيكسيون ولا يسحق يعيط للبلاد ولا معليش انا كل واحد يشوف فيها. فوالا. وكاين ثاني لابليكاسيون تاع تيكست مي. لابليكاسيون تاع تيكست مي هذه سما مليحه للناس اللي مازال ما شراوش لابوس هنايا في كندا، اللي راهم جايين ان شاء الله ولا اللي راهم هنايا في كونفينمون وكاو يسحقوا عناد ولا يسحقوا كيعيطوا لواحد ولا. كاين هذه لابليكاسيون تاع تيكست مي الفون دوني نيميرو هكذايا فوالا نيميرو تاع كندا يعيطوا لكم وتعيطوا لهم، تعيطوا حتى لكندا الامريكان بها نورمال. اون اتوندو ما تشريو لابوس تاعكم فوالا فيك كاش اوبيراتور هنايا. سما تساعدكم بزاف هذه لابليكاسيون تاع تيكست مي. فوالا سما اون جينيرال هادو هما. سما حكينا على لوناس، حكينا على لاسيرونس، حكينا على الكونط بانكير، حكينا على الكارت اوبوس، حكينا على الكارت كونسولير، حكينا على البيرمي، حكينا على لي فري دو بروميي جور، حكينا على لي فيتمون، كيما على لو ترافاي، حكينا على لي زابليكاسيون اوتيل. فوالا. بون دوك وراح نقول لكم سما واحد اللي عنده دي كيسيون ولا يحطوهم تحت، وانا ان شاء الله نسي نلمهم كامل وندير فيديو هكذا صغيره ونجاوبكم عليها كامل، باسكو باش كل واحد نجاوبو وحدو مانيش نتكبر ولا سيكو هنايا برا راح تجاوبون شاكي تكونوا هنا راح تفيقوا لها. الوقت هنايا فريمون صعيب، تسمى دقيقه وتسحقوها هكذايا. فوالا. وعلى لي زابليكاسيون هادوما درتهم هكذايا لي كونت تاعها والابليكاسيون ليكسبليكاسيون تاعها جوست كوتي، نحط لكم ثاني تحت. فوالا بليس لي ليان اللي قلت لكم عليهم راح نحطهم ان شاء الله. فوالا دونك جو فوزي برومي نديرلكم لا فيديو هادية وراني درتها لكم. جو فو ريميرسي. سي فري راهي طولت شويه، راهي 19 مينوت فيها، سي جوست ان ريزومي مانيش حاب نطول فيهم كامل هاد العفايس، باسكو كل حاجه تقدر تبات فيها ساعه ولا نورمال. بون خوتي جو فو ريميرسي ومرحبا بكم هنا في كندا لا بروشين فوا ان شاء الله. السلام عليكم.